يا بنتي يا حبيبتي الخسيل طخ على الحبل، امتى بدك تشيلي؟ ايه ماما هلا بشيل الخسيل، لسه ما صار له 5 ايام على الحبل، بعدين صار عم تشربي قهوة، ناقصني بكره يطلعوا شواربك. اطمني ماما شواربي طالعين، بس قلت افتحي لي الفنجان شوفي لي شوفي بقلبه. ايوه بدك افتح لك فنجان، هذا اللي كان ناقصني انا شعوذ يعني. لك انه شعوذه ما شعوذه يا ماما، شوفي لي بركي في عريس مع عريس جاي على الطريق او شيء. امري لله، هاتي الفنجان. خدي يا ماما خدي، خلي لي قلبك انا. هاتي لاشوف فنجانك خانم، انا ما بحب الشعوذة بس يلا. في قدامك يا بنتي طريق كثير طويل، طويل لدرجة ما بتتوقعيه يعني. يا حبيبي من اولته طريق طويل، وبنص هالطريق هذا في حفرة كثير كبيرة، اعتقد هي صرف صحي يعني كهريز. ايوه صرف صحي يا ماما، اكيد هي حياتي، اكيد اكيد. كملي لي ماما كملي لي. وبعد ما تقطعي هاي الحفرة يا بنتي في شجرة كثير كبيرة، وعلى الشجرة في سعدان، يمكن هذا هو خطيبك، ما بعرف الله اعلم. لك ماما شو سعدان ما سعدان، طلع على السوا الله يرضى عليكي، سعدان على الشجرة بده يكون خطيبي انا؟ طيب خدي بصمي لنا هون يا بنتي، بصمي لك بصمة.